الله عليك يا شيف برهان. الله بذمتكم يا جماعة، شفتوا هيك فتة؟ ورب الكعبة إبداع. قالب كيك، طعمية رهيبة رهيبة. أنا عاجز عن الوصف، والله عاجز عن وصف الطعمة. تقولي ما فنة؟ والله فنة. هيدي اللوحة الفنية بدي براءة اختراع عليها. هيدي تدرس بجامعات أمريكا مع دكتوراه بأمريكا، بس اخذي شهادة من عندي. حبايب القلب، إذا بدكم تعرفوا كيف عملنا هاللوحة الفنية، تعالوا مع بعض نشوف طريقة التحضير. حبايب القلب، أول شغلة بالفتة دجاج، دجاج جاهز عندي مسلوق، بس رح نطبخ مع بعض الرز. معلقة سمنة، 3 معالق زيت نباتي. أنا عندي 5 كاسات رز أو كيلو رز. إبداع إبداع. بس حمي الزنة والزيت ونضيف الرز. أهم شيء حمص الرز، معلقة ملح صغيرة، مية الدجاج. حبايب القلب، هذا طبعا الرز جاهز. هذا الرز اخذ دكتوراه من جامعة الشيف برهان. حبايب القلب، صوص الفتة، كاسين طحينية، معلقة كبيرة ملح، نص معلقة ملح ليمون. اللي ما بيحب ملح ليمون فيه يضيف عصير fresh فوق الطحينية، ما في مشكلة. كوبين مي، كوب مي من الدجاج المسلوق، وبنحرك الطحينة. كل ما خفقتوا الطحينية كل ما عطيتكم اللون الصح. وهلا بتشبك مع بعضها لوحدها. لازم تضل مستمر بالخفق لحتى تجمد عندكم الطحينية بهي الطريقة. هلا بنضيف كاستين لبن. اللبن هو نفس الزبادي او الروب، بسوريا بنسميه لبن، بمصر بيسموه زبادي او روب. نضيف كوب تاني، لسه بيحتاج بعد كوب لبن. بنضيف كوب لبن، عصير ليمون حامض معدل ربع كوب بس، نص معلقة صغيرة توم. شوفوا قوام الطحينية، هذا القوام مطلوب. وهيك معنا الصوص جاهز. هلا رح نعمل لكم الفتة الدجاج بثلاث اشكال. بس شو ثلاث اشكال؟ للاخير. اول نوع فتة الدجاج المتعارف عليه، خبز المقلي من تحت. هلا انا رح اضيف الدجاج، ما رح اكتر الدجاج لانه الامكانية ضعيفة. يعني انا عامل فروج واحد وزنه 1000 جرام، حاعمل فيه كل الديكورات هيدي، مو من شان شيء، مشان الامكانية. بسم الله. كمية الرز فيكم تحطوا كمية بدكم اياها، بس انا ما كترت لانه انا مش عامل كمية رز كبيرة الصراحة. وفي ديكور من الديكورات هلا خطر معي فما كترت رز. دجاج على الوش كمان ما في مشكلة. هلا عنا الصوص جاهز. بسم الله. هيك عنا اول نوع فتة صار جاهز. حطوا على جنب ونبلش بالثاني. هلا هون بلش جد. شوفوا الخبز كان كيف عندكم هالزبادي. بنحط معلقتين رز، نحط الدجاج، نحط الصوص. وفي الطريقة هدول وشوية صوص وتضيفوها هيك. تقولي ما فنة؟ والله فنة بذمتكم يا جماعة. شفتوا هيك فتة؟ هون أول شغلة هحط الخبز المقلي ونضيف الدجاج، ورب الكعبة إبداع. هلا بنضيف الصوص هون. هلا هون بالنسبة لموضوع الزينة فيكم تكتفوا بهيدا القدر من الزينة بدكم إياه، انتم فيكم تستخدموه. هلا يا حبايب تعالوا على القلب، شوفوا كيف بدنا نفتح القلب بينزل الصوص. شوفوا لي هالمنظر، قالب كيك. هلا اجينا لنهاية الطشة. انا حطيت هون معلقتين سمنة ومعلقة زيت. شوف شوف شوف، بسم الله. انا عاجز عن الوصف، والله عاجز عن وصف الطعمة. خبزة هي الخبزة، شوفوا الخبزة بعدها كان شي حالها. الضيف عندكم بحط الخبزة هيك وبياكل. عملت لكم اليوم فتة دجاج بطريقة كتير بسيطة، بس بطريقة تقديم أول مرة بتشوفوها. إذا عجبكم الفيديو ما تنسونا بال share وال like والمتابعة، وتذكروا دائما مع الشيف برهان لا حدود للإبداع.